انا وخميس نسلم عليكم. يوميا بدون عنوان، يوميا عبر مي. نقول لك مجبور عايشين، طبعا عايشين تعب وضيم اوئلي، محتاجين على ابتعاد تمام، تبتعد عن العالم تمام. اني اريد اظل عايش هالشكل. بلا عنوان. بلا. الاستغناء عن الخلق والافتقار للخالق، هذه أعظم درجات الغنى. الغناء. كما يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا، يعني يكفيهم ويخليهم مو بحال أحد. تمام؟ علاوي. نعم. اليوم اني وبرفقة ضميري وانت. ايه. دائما ضميري يودينا على اماكن جيدة. ضميري وانت متصافي مع الكل، حتى مع الله سبحانه وتعالى. علاوي. ايوه. شنو قاعد تطبخ؟ شيش. اوائلي، طابخة شيش؟ ايه. اوائلي، ما اكيد اريد اكباد وقلوب معلاق. لا. باكر معلاق. مو بس زين، مو باكر زين عليك بلا المعلاق. عنوان، خارج المحافظة باكر. شوق. انت فايده ما بيك، احط هذه هنا مال البهارات. ظل شيء. والله اذا نظل بلا عنوان ما تشيب، انت اذا تظل معي ما تشيب، حتى لو انا ما اعاونك ما تشيب، بس اذا تظل بالبيت مسوي راح تشيب بعد ما بيك ولا شيب. اوائلي. ما شاء الله ما شاء الله، عاشت ايدك علاوي، والله بدونك ما اقدر اعيش، تعودتني والله. سوى الحركة هذه وكان نشيل ونروح نتعشى، ما ادري اذا اللي يستوي. لا والله. والله اوائلي. طيب طماطم، مد ايدك مد ايدك. اوائلي. مد ايدك، حط طماطم صحك. فايده ما بيك، مضرة عليك. موش لا موش لا، بس يقف على كيف كيف. ايه.